من كل شرك ومن كل زيغ ومن كل عيب ومن كل شيء ومن كل نقص وعيب لا نظير له ولا مثيل له ولا مماثل له ولا مضارع له ولا وزير له ولا معين له وهو الوحيد في الكون بيده الأمر ألا له الخلق والأمر. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفينا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث للأسود والأحمر الذي دعا الناس كافة إلى كلمة التوحيد سرا وعلانية جهرا وخفاء ليلا ونهارا في البلدان وفي الأسواق في الميادين وفي المنبر وعلى المنبر وتحت ظلال السيوف. قد دعانا نبينا صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا تملكوا بها العرب وتدين لكم بها العجم فإذا آمنتم كلوا ملوكا في الجنة. فيا للمسلمين أن نصلي ونسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم على جهوده الكاملة الذي أضاء نور العلم الذي أضاء الكون بنور علمه. ونقول بقول ونشكر الله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقد صحب النبي الكريم صلى الله عليه وسلم أصحابه من السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار الذين آمنوا معه وتركوا أوطانهم وهاجروا من بيوتهم وأنفقوا جميع ما عندهم لإعلاء كلمة ربهم ويقولون بقول وعمل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. وعلى رأسهم بالتحقيق سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه الذي صدق كلمات ربه ويقول بقول في جميع ميادين الحياة الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. ونصلي ونسلم على النبي وعلى الفاروق الأعظم الذي هو شهيد المنبر والمحراب وكان رأيه موافقا بالصدق والصواب الذي آلى كلمة ربي في جميع ميادين الحياة وكان يقول بقول وعمل الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. وعلى ثالث الخلفاء ناشر القرآن وجامع القرآن سيدنا عثمان بن عفان الذي أحيا لياليه بذكر الله وطاعته وبحبه وجماله وكماله يقول بكل حين الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. وعلى رابع الخلفاء أسد الله الغالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضوان الله عليهم أجمعين ورضي الله عنه وكرم الله وجهه الذي أضاء علوم النبوة وقضى بعلم النبوة وأحكم بنيان العلم وكان يقول بعمل بإشاعة علم الدين في جميع ميادين الحياة وكان يقول بقول بتزكية النفوس وتربية الناس وتربيتهم وتربية جيل الناس كافة. كان يقول أن يتعرفوا بعلم الله وبأسمائه الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. نحمد الله سبحانه تبارك وتعالى وأن نطالب من جناب الله سبحانه تبارك وتعالى أن يصلي على نبينا صلى الله عليه وسلم وأصحابه على جهوده الكاملة وعلى سننه الطاهرة ونصلي ونسلم عليه ونقول بقول الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. الذي أمرنا ربنا الجليل في كتابه الذي بأوامر عديدة وخاصة الأمر الجامع في كتابه وقال إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
मा लना ला नत्तहिज़ु बिवादि रब्बिना ला नतज़क्करु बिअम्रि रब्बिना व नक़ूलु बिक़ौलिन फ़ी ख़िताम हयातिना फ़ी रिहाल हयातिना फ़ी बक़ाए हयातिना फ़ी जमीइ शुऊन हयातिना बिक़ौलिन व अमलिन व फ़िअलिन हसनिन व नक़ूलु बिक़ौलिन अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर व लिल्लाहिल हम्द। ये मौका अल्लाह ताला उम्मत को ये साल में एक दफ़ा ही देते हैं, ये ईद उल फितर।